رجال قالوا ان انت ما تصيرون زين، صحيح؟ بس الكون هسه صار عليهم وصارت على الغاء. هذا اللي يظلون يطلقناهم بريد الى ان يبقون على جوانهم. الى ان يحترمون ارادتكم ويحترمون سيادتكم ويحترمون اراده الامة العربية وسيادتها. فقدتك يا الرحيل غفلة من ايديا، جمر فرقاك وجهك حرق بي. فقدتك يا الرحيل غفلة من ايديا، جمر فرقاك وجهك حرق بي. يا سيف شلون انساك لو ما اخذني وياك.